واهلا بكم في فيديو جديد من قناة العاب وبس. النهاردة هنلعب لعبة سمكة القرش مهكرة. فتحت انا اخر حاجة في اللعبة وهنفتح كل دول معاكم في الفيديو ده. دي لعبة سمكة القرش مهكرة. تهكير وهنجربها، هي دي احسن ولا النسخة اللي مش مهكرة؟ بس اعتقد المهكرة بتديك متعة ان انت تجرب كل اسماك القرش اللي مش عارف تجربهم. وطبعا هنجرب نص اسماك القرش دول معاكم، واللي شكلهم عجبني. وديت السمكة الأخيرة، السمك الأخير، ونرفع لهم مستواهم شوية. الفلوس طبعا بتقل. ومعانا كل سمكة القرش. دلوقتي هندخل بدي ويلا بينا. دي النسخة المهكرة. طبعا هتطلع الحاجات دي ويلا بينا. شوفوا هنبدأ من الأخير للصغير. دي آخر سمكة، فهنبدأ من الأخير وهنجرب كل السمكات. هي شكلها مرعب، يعني أنا لو لقيتها في البحر دي ومستحيل ألاقيها. مقولكوش هعمل ايه. هيطلع لكم دلوقتي فيديو مونتاج اللي ممكن اعمله. هو عندها دوامة كده زي اعصار ممكن نشوفوا العلامة دي بتعمل ايه. ثواني رجعنا لكم، بس كان في حاجة وجيت نشوف قنابل. هنشوف ايه البتاعة ديت. وات دي عملت زي اعصار كده لونه غريب، وعملت دايرة حواليها بتدوخ السمك اهو. السمك دايخ، الدايرة ديت بتدوخ السمك. النسخة المهكرة شكلها احلى من النسخة العادية. اول حاجة انت بتشتري كل اللي انت عايزه، ده احلى ميزة. اشتري كل اللي انا عايزه وكل اللي انا كنت عايزة اجربه. هو كان سمكة كبيرة وما شفناهاش. ارجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ودعمنا بأفضل لايك. دلوقتي احنا بيقولوا في كابوريا من الخريطة. سمعت اللي فيه كابوريا بتبقى موجودة. هي جايب الكابوريا، بيقولوا كابوريا ضخمة. انا طبعا دخلت وشفت هي ضخمة، بس هندخل معاكم. قتلتها مرة، هندخل ونقتلها. يلا المهمة ديت اللي احنا هنجرب كل سمك القرش ازاي هيقتل الكابوريا ديت وقوي ولا لا. طبعا هنشتري كل حاجة في اللعبة ديت. اكتر ميزة عجبتني اللي هي ممكن بص ثواني، عايز حتة كبيرة كده تقدر تمشي على السطح عادي. عندها ايدين لو شفتوها. عايز حتة
طارت. وات، بصوا الاعصار الكبير دوت، ده ممكن اسحب كل اللي في اللعبة. ايه ده؟ هو ده خطأ في اللعبة، اكيد شفتوه. كان رجلين وسمكة قرش في نفس الوقت، شفتوه اكيد. لو محدش شاف الحتة دي يعيدها بالتصوير البطيء. ابعد انت عني دلوقتي، السمكة دي مذهلة. يلا نشوف احنا رايحين فين. كلنا السمكة كده ما شفناش وشها. اهو باب الكابوريا كده دخلنا. وات، كل دي كابوريا؟ ده هتموتني. تعالي يا كابوريا، اجري. هاكل كل اصحاب الكابوريات بالاعصار الدوامة ده. ولو عجبتكم نعمل سلسلة عن لعبة سمكة القرش، واحنا هنجرب كل سمكة قرش موجودة في اللعبة دي. وات تعالي. طبعا لما نضربها كده مش هتتأثر عشان قوية. لما تعمل كده دي نقطة ضعفها. نعملها مرة نشوفه هل دي هتقدر تقتل سمكة القرش أم لا. الكابوريا أم لا. الكابوريا زمان هتصوت في السلسلة دي عشان هنجرب كل سمكة قرش. يلا ضربة كمان. اصبر عشان عايزة اعمل حركة كده. شوفوا الكابوريا دلوقتي بقت عاملة ازاي، ميتة على الارض. انا عايزة اكل عشان مموتش. بصوا الحركة دي، هنشغل ده ونشفطها. يلا يلا. حطمنا الكابوريا وكده خلصنا من السمكة ديت. وهقول لكم دلوقتي على مميزات السمكة. اول حاجة مميزات السمكة اللي هي تقدر تختفي، ودي ميزة حلوة. تاني ميزة اللي هي تقدر تعمل اعصار بيسحب السمك عندها، ودي برضو ميزة حلوة. رابع ميزة تقدر تكسر الحاجة كده بالظبط، على عكس السمك التاني كل سمكة بتكسر حاجة. تقدر تختفي، وانها تقدر تعمل اعصار اكبر لما تاكل سمك كتير وتتك على العلامة. وبصوا تالت حاجة تقدر تعمل دايرة حواليها بتشل السمك او بتدوخه كما ترون. هو داخل السمك وتقدروا تاكلوه هو داير. ودي كانت اكبر ميزتها. رابع حاجة لو ضفتلها طيارة بتقدر تطير لفوق عالي. في ميزة كمان وهي عجبتني، واللي هي تقدر اللي هي تمشي على الارض برجلين، وهتشوفوها دلوقتي. دي كانت ميزات السمكة ديت. ثواني، او لو شفتوا رجليها ظهروا زي السحالي. دلوقتي هنطلع من هنا. ودي كان ميزات السمكة ديت، ودي اكبر ميزات عجبتني في السمكة دي. ولا لا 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 لا، مش هقولها المرة دي قلنا كل فيديو هنجرب سمكتين. ودلوقتي نموت السمكة ديت، بس اعتقد اللي هي ممكن ما تموتش. دي الدايرة اللي بتشل هي حواليا دلوقتي.
يلا اضربي عليا يلا. بصوا السمك الصغير دايخ ازاي. يلا تعالي اضربي يلا. في حد عايز يموت عشان السلسلة. يلا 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 موتيني. هنطلع على السطح خالص، مش هنلاقوا هوا نتنفسه، هتموت. ودي كانت ميزتها واكبر ميزتها. بس دي وتقدر تختفي وننام. هنفضل على السطح كده شوية. عندها رجل زي رجل كده. اهي ديت اللي انا كنت عايزة عشان نشوفوا الرجل بشكل اوضح. هي بتمشي على السطح عادي. ده كائن اكل وخلاص، يمشي او فوق السطح او تحت المية، بس في الاخر هو هيموت. والصواريخ طبعا بتضرب، بس مش عارف انا ليه اختفيت. وكده شغلنا الثقب ونطير. قبل ما نموت هنطير طيران كده في الفضاء. وإلى لقاء في سمكة جديدة. يلا مع السلامة. موتي يلا موتي. نخرج كده. خلصنا السمكة دي. دلوقتي نختار سمكة تانية. وكده قلنا مميزات السمكة. رجعنا تاني. السمكة اللي بعد دي هي دي. نحط لها كل المميزات. ايه ده بتغير لونها. حلو ماشي. كل حاجة حطيناها في السمكة التانية هنحطوها فيها عشان مفيش حاجة تانية. المفتاحين هنكلمها دي ودي دي والسمك دول والعظمة دي، وحطينا لها الطاقية وبعدها شمينا. نرجع دي وده. يلا ندخل نجرب السمكة دي هتقتل الكابوريا ازاي. عندها اختفاء على ما اظن اختفت. اظن بتضرب تانية ضربة. نشوف بتعمل ايه. دي ليها رجلين اكتر من التانية. كانت زي السحالي، دي زي الديناصورات. وات لا لا ما تختفيش بقى كده. بصوا ديناصور سمكة قرش. كنتش عارف ان اللعبة دي بيحطوا فيها ديناصورات. شكل اللعبة ديت هنجرب كل حاجة فيها. وات بصوا شوفوا بتضرب شعاع نووي لما تاكل ياما. هنروح دي شكلها تموت الكابوريا من قبل ما توصل. شوفوا
ايه ده؟ ثواني، دي بتمشي في الفضاء اهي، سمكة مشيان في الفضاء. هنشوف الخريطة. قربنا من الكابوريا. أقوى سمكة في الفيديو اللي ايه، شكلها قوي أوي، باين عليها القوة. هندخل احنا ولا هنجرب من الصغير من الكبير للصغير؟ وعندها برضو الدوامة. هي سمكة الكابوريا دي كبرت ولا بيتهيألي؟ دي كبرت، لما اعتقد كبرت. المفروض نخلوها تضربنا لحد ما الجوهرة دي تعمل. يلا تعالي تعالي يلا. هوب، أول ضربة في دماغ الكابوريا. تعالي يا كابوريا. ده ديناصور ده، دي مش سمكة. اعتقد مفيش سمكة في العالم هتبقى شكلها كده. بصوا، احنا لو متنا هنجددها تاني لحد ما نقتل الكابوريا. عايز اشوف كل سمكة هتقتل الكابوريا. دي ماتت كده في محاولاتها، هي ماتت. لا لا لا، ثواني، نسينا ندفع الدولار، الدرهم دوت او الجوارة بتاعتهم. هنروح للكابوريا تاني بسرعة، يلا هنروح الكابوريا رجعنا لكم. احنا عصبنا الكابوريا شوية، اتعصبت علينا شوية وهتموتنا تاني. ونستنوها وهي جاية. يا راحت فين الكابوريا دي؟ تخيلوا لو في كابوريا قد كده. يلا يلا، جاية فيها. دي كابوريا من النوع الشرس، يعني ما اظن بتضخم كل مرة. يلا، اول ما تجيب الجوهرة محتاجين نضرب ضربة كده. قولولي لو عجبتكم السلسلة ديت، اعملوا تعليق واكتبوا اللعبة اللي نجربها، ولا او عايزينها مهكرة اكتبوا لو عايزين اللعبة مهكرة او نجربها عادي. اجرب عليها الشعاع لما تيجي الجوهرة. يلا موتي، انتي ما بتموتيش ليه؟ موتي، ده في مليون واحدة بتموت من الشعاع ده، وانا اللي اتضربت في الاخر. وات، هي طارت؟ لا دي نطت، بس نطة عالية. هي شكلها ديت عشان قتلنا اخواتها حابة تموتنا كده. يلا يا اجري، احنا لو متنا هنجددوها. لازم نموت الكابوريا عشان في المرة الجاية يبقى في كابوريا اضخم. لا هتمسك لا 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 لا، فوتنيها تاني. يلا يلا، انا اهو انا اهو انا اهو. تعالي. وات وات، بتعمل بسرعة. انا مش عايزة اطول من وقت الفيديو. طبعا بعد عناء كتير وقعنا الكابوريا في الحالة دي. كانت صعبة خالص اللي احنا نوقعها في الحالة دي. دلوقتي احنا هنشحن الشعاع
ونضربها بيه ونشوف اللي هيحصل لو ضربناها في الشعاع وهي كده، هل ستموت أم لا؟ أكيد هتموت لأن الشعاع بالقوة دي. يلا شحن الشعاع، مستعدين، يلا. وكده يكون وصلنا لآخر حاجة في حلقتنا النهاردة، القضاء على سمكة القرش، على الكابوريا. احنا طبعا فكرنا اللعبة